campagne apporte provision, argent et bonnes nouvelles de Sidi Abdeslam. واحد المرسول جاي من العربيه ولا من البليده اللي مشى ليها سي عبدالسلام، جاب معاه الفلوس، الاخبار الجيده، وجاب معاه المؤونه لي بروفيزيون الماكله. لاله عيشه انفيت لاله زبيده عاوتاني، et lui réserve une surprise. هي عندها واحد المفاجاه. il semble que son mari reprend le chemin de la maison. قالت لها راه واقيلا سي العربي راه راجع للدار. هادشي اللي سمعت. وشكون اللي غيقول لهم هاد المعلومه؟ كاين واحد اختنا سميتها سلامه لا ماريوز، الخطيبه اللي كتدخل باش تزوج الناس وداك الشيء، هي اللي غتجيب لهم هاد الاخبار، وهي اللي كانت السبب اصلا باش تزوج هو في المره الاولى. بابوتاج، حنا دابا في الشابيتر 11 قبل الاخير. بابوتاج دو بون فام، thé et papotage de bonne femme au menu chez la Aïcha. Ça, Salama, la marieuse, elle demande pardon aux deux amis pour le mal qu'il leur a fait. يعني أول حاجة طلبت منهم السماحة، قالت لهم أنا اللي arrangé le mariage. Elle avait arrangé le mariage de Moulay Arabi، ولكن maintenant il explique que ce dernier voulait avoir des enfants. حيت لاله عيشه الا انتبهتوا ما عمرنا قلنا عندها ولد ولا بنت، لاله عيشه ما كتولدش، سي لا ريزون بوغ لاكيل السي العربي مشى تزوج واحده اخرى، مي ابخي الحياه تدهورات والمشاكل ما سميتو ورجعت. هنا لاله سلامه كتقول لهم سمحوا لي انا اللي ارونجيت لو مارياج، ولكن راه راجلك لاله عيشه هو اللي بغى الولاد، سي بوغ سا راه انا دبرت ليه ديك المراه. مي دابا راه ابارامون راه المشكل تحل. Il avait arrangé le mariage de Moulay Arabi. Il explique que ce dernier voulait avoir des enfants. Il apporte de bonnes nouvelles. Plus rien ne va entre Moulay Arabi et sa jeune épouse. Et le divorce est pour bientôt. حتى حاجه ما مقاده وراه ما بقى لهم والو يطلبوا. Un autre personnage غيظهر لنا دابا سميتو زهور. Une voisine vient prendre part à la conversation. Il rapporte une scène de ménage. Les femmes, la fille du coiffeur, épouse de Moulay Arabi, de sa famille. Le flot des potins et des médisances n'en finit pas. Et l'enfant qui ne comprenait pas, يعني هاد الهضره ديال العيالات ما سالاش. Et l'enfant بالنسبه ليه هو qui ne comprenait pas le sens de tous les mots et entraîné par la seule musique des syllabes. باش بداو كيغنيو العيالات وفرحانين بهذا الشيء وكيسميتو، هو ما فاهم والو من هاد الكلمات اللي كيغنيو وكيضحكوا بهم العيالات مع بعضياتهم. هو اللي عاجبو شنو هما لي سيلاب، هما القافيه باش كيستافدوا من الكلمات، هما الحوايج اللي عاجبين. شابيتر ديرنيي، شابيتر 12. Un conte de fées a toujours une chute heureuse. اي ريسي دو في ديال ليماجيناسيون كتكون فيه نهايه سعيده. Un conte de fées a toujours une chute heureuse. La grande nouvelle est rapportée par Zineb. Le Ma'allim Abdeslam est de retour. Toute la maison est agitée. Des youyou, zgharit, éclatent sur la terrasse. Les voisines font des vœux. L'enfant et sa mère sont heureux. Driss est arrivé à temps. Annoncer que le divorce entre Moulay Arabi et la fille du coiffeur a été prononcé. Moulay Arabi طلق من الكوافور. La conversation de Driss العواد et Moulay Abdeslam, ponctuée de verres de thé, écrase l'enfant. شنو طرا ليه؟ نبداو كيهضروا على هذه الفرحه وهذه السعاده اللي سميتو. شنو داروا لنا؟ اكرازوا لنا لونفون، يعني حيدوه من الحسابات من بعد ما كان عنده واحد الدور اساسي. الا عقلتو ماما شنو كانت دايره؟ كانت من الشابيتر 10 وهي شاده حدا، ما كتخليش مسلسل سميتو معيشه معاه في ذاك الدومين، كان عنده واحد الدور. ولكن ملي رجع السي عبدالسلام ولا كيهضر بحال الطفل تاكراز. De verre de thé, il de fatigue mais ne veut point dormir. Il se sent triste et seul. Il tire sa boîte à merveilles de dessous son lit. Les figures de ses rêves l'y attendaient. Fin. منين يحس براسو عيان ويحس براسو عاوتاني حزين ووحيد، شنو غيمشي يدير؟ غادي يمشي لنا عاوتاني لا بواط ميرفي، غيجبدها من تحت من اللي ديالو. لي فيغور كاع دوك الحوايج اللي كاينين في لي غيف ديالو كانوا تيتسناوه. وهذه عاوتاني اون اوتر فوا اون سوليتود شوازي. علاش؟ ملي شافو هو داكشي غيبقى يضر في راسو، مشى انعزل العالم ديالو. الى شوازي انوفو لا سوليتود. هكذا نكونوا هضرنا على لي باس، على لو ريزومي جينيرال، هضرنا على لو ريزومي ديال شاك شابيتر. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا مزيان. الحصه الجايه ان شاء الله تعتقد اننا غادي ندخلوا في الشيما نيغاتيف باش نشرحوا الشيما نيغاتيف، وغنديروا ان شاء الله درس يعني متخصص غير في الشيما نيغاتيف وغير في الشيما نيغاتيف ديال لا بواط ميرفي. وهكذا غنمشي غندير الشيما نيغاتيف نهضر عليه كامل، ومن بعد غادي نديرو في سبيسياليتي لا بواط ميرفي، عاوتاني اونتيغون، عاوتاني لو ديرنيي جور دان كونداني، وغن ان شاء الله من بعد نديرو واحد
الاستنتاج ديالنا، يعني غيتوالوا لي فيديو اللي غنديروا فيهم واحد الاستنتاج ونديروا مقارنه شنو الفرق ما بين هذا الشيما نيجاتيف وهذا الشيما نيجاتيف، الوغ كو اونتيغون عندها شيما اكتونسيال، وشنو هو الفرق ما بين الشيما اكتونسيال والشيما نيجاتيف، وعلاش هذا تيكون هنا وعلاش ما تيكونش هنا. هادشي كامل غادي نهضروا عليه. لابورطون اننا من هذا الفيديو هذا هضرنا تقريبا على جميع لي شابيتر من 1 حتى 12. تنعتقد انكم عندكم دابا واحد الفكره عامه على لي شابيتر وعلى الريزومي جينيرال. ما بقى عندكم حتى شي واحد دابا شي حجه يقول انا ما عارف شنو طاري. عاودوا سمعوا هاد لي فيديو مرات متكرره حتى تميتريزيو كل شابيتر، كل واحد تعرفوا فين بلاصتو، باش عاوتاني ان شاء الله ملي نكملوا الشيما نيجاتيف ندوزو نشرحوا لا سيتوياسيون ديال لي باساج، كيفاش ندير لا سيتوياسيون دو شاك باساج، وكيفاش نهضر على كل باساج فين كاين وفين كاينه بلاصتو. الى ذاك الحين كنستودعكم الله، كنشكركم على المتابعه، وكنتمنى لكم ان شاء الله فهم جيد والنجاح ان شاء الله في حياتكم ديال الدراسه وفي حياتكم الشخصيه.